البركة والسلام لجميعكم. يقوم ما لمجد صورة جوهريتك نهضع أيها المسيح إلهنا، أيها الكريم الذاتي والشخص العجيب الذي لبس صورتنا. أنت الذي من أجلنا صرت عبدا للكنيسة الجميع. حملت على هامتك إكليل الشوك من أجلنا أيها السيد، وكللتنا بالمجد العجيب بإشعاع مجد الآب. أنت الذي كان بك كل شيء وكونتنا من العدم مما لم يكن، أظهرت لنا غوامض حكمتك وخلقت الملائكة من أجلنا ولأجلنا، صنعت كل شيء، أبدعتنا على صورتك وجمالك ورسمت فينا صورة سلطانك ووضعت فينا موهبات أخضعت تحت أيدينا كل شيء وسلطتنا على جميع حيوانات الحق. قتلت العداوة بالصليب وفي شخصك رسمت صورة المصالحة بيننا وبين أبيك. صيرت العبد حرا وقربته إليك، وصدك بجراحاتك مزقته، وبالمسامير رسمت اسمي على كفك تذكارا أبديا أمام الآب كل حين. يا ليتان يا ليتان يا ليتان صالح سعيت وراي أنا الضال، وحملتني على منكبيك فرحا
وأتيت بي إلى مائدة السرور الخلاصية وكأس الفرح أسقيتاني، وبدهن الابتهاج المقدس مسحتني. يا من لم يحب أن يكون معادلا لله خلسة، بل أنت هو الإقلوم الذاتي بدء كلمة الله. حدا كنت معه مشيرا، تنازلت من أجلي وأخذت شكل العبد، احتملت ظلم الأشرار، أتيت إلى الذبح مثل حامل تأديب سلامك أنا عليك، وبجراحاتك شفيتنا من سم الموت، تركت ظهرك للصياط ووجهك لم ترد عن خزي البصاق، وخديك للاطمين أظهرت عظم اهتمامك بي، وأكملت ناموسك عني، ربطتني بكمالات الشريعة، وغزيتني بلبن العلم من قبل روحك القدوس. منطقتني بالقوة واتخذتني لك مسكنا، صنعت لي وليمة النعمة، ومن سم الحية شفيتني، أدوية الخلاص سلمتني، لأنه هكذا أيها السيد، عندما حرمت نفسي من شجرة الحياة أعطيتني مشتهيات الألوهية، وصيرتني معك واحدا. أعطيتني جسدك ودمك، ذلك الذي بذلت عن حياة العالم، وسقيتني من ذلك العصير الخارج من جنبك، الينبوع الغير المنقطع، ينبوع الحياة، تلك المائدة التي فيها شفاء الأمم. يا شمس البر قدمتنا لأبيك أبناء، وعلمتنا أن ندعو أباك أبا لنا،
ونقول بصوت مرتفع يا أبانا. أبانا الذي في السماوات فتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكون مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين.